بص يا سيدي، اول ما بتعمل دايت وخاصة لو الدايت مش متوازن، يعني مثلا مقلل فيه كارب جامد وده امر ما انصحكش بيه. جسمك هينزل جامد، نزول سريع، ممكن كذا كيلو في اول اسبوع، بس بتبقى النسبة الاكبر مية طبعا. طيب تعالى اعمل العكس بقى. يعني ايه؟ اقول لك، يعني بقالك شهر كامل مثلا ماشي على دايت بدون ما تكسر الدايت، حتى لو دايت متوازن، يعني حاسب سعرات واخد نسبة كارب كويسة. اعمل شيت ميل مثلا، او لو عامل دايت ومقلل الكارب وعملت ريفيد، هتلاقي الميزان نط معاك من 2 ل 4 كيلو. افاجئك، الزيادة دي مش حقيقية، دي زيادة مية، خاصة لو مقلل الكارب. زيادة هتخليك تحس بالبامب وانك فايق. يوم الشيت ميل عندك نسبة دهون معينة تحت ال 12% وانت نازل، بيبقى مفيد جدا لجسمك. كشرح مبسط للي بيحصل، جسمك بيستخدم نسبة كبيرة من الكارب ده وبيخزنها جلايكوجين في العضلات، فبالتالي العضلات بتسحب كمية مية كبيرة تخزنها جوه العضلات نفسها. وده أمر مفيد جدا على فكرة، بيخلي عضلاتك مليانة مش فلات. كل ما كانت نسبة دهونك أقل وعملت يوم ريفيد، كل ما تحس أكتر بفكرة البامب والامتلاء بتاع العضلات دي. فما تخافش من الزيادة اللي بتحصل لك بعد الشيت ميل أو ريفيد. يومين ثلاثة بتكون المية دي نازلة لما ترجع للدايت. بس يا سيدي،